اليوم نفريوها مع la génoise. جبت لكم الطريقة اللي معتمدتها و jamais خيبتني. ما عليكم غير تتبعوا معايا النصائح وتقراو واش كتبت لكم لتحت. نفضل نفصل الصفر على البياض. البياض نطلعو بقرصه ملح في bol يكون نقي بالسكر، ونقعدو نزيدو في la vitesse تاع ال batteur غير بالعقل. كي يطلع لنا مليح نبداو نضيفو له في صفر البيض بالحبه، نكونوا نخلطو ب la première vitesse، نغربلو الفرينة واذا حبيتو الكاكاو على 3 دفعات، خلطو غير بالعقل باش ما نهبطوش البيض اللي طلعناه. كي يوجد لنا نروحو نفرغوه في ال cerceau تاعنا اللي نكونوا درنا له papier cuisson والالومنيوم، ونكونوا حطيناه في سنيوه باش تقدروا ترفدوها. ندخلوه يطيب، ما لازمش تحلولو في الكوشة كامل على 180 درجه. نصائح هادو تلقاوهم مكتوبين كامل في الاسفل. وشوفوا الطريقة اللي قطعتو بها. جبت bouchon اللي كان الارتفاع تاعو حوالي 2 سنتيمتر واستعنت به باش نقطع بلا هذيك الاداة اللي قطعوا بها. نديروا الموس فوق ال bouchon وندوروا la génoise تاعنا حتى نطراسيو كامل le tour تاعها، بعد ندخلوا الموس لداخل. الطبقة الاخيرة قشرتها parce que راح نستعملها وما بقى.